سلام للفحوله والفحلات بنات بلادي. الفيديو تاع اليوم شوية spécial، رايحين تشوفوا حاجة فيها فرحه وبهجة، وتقاسمنا قعدة فطور، قاسمنا الملح بيناتنا حنا الجزائريين هنا في كندا. وكل حاجة اللي راكم رايحين تشوفوها ما كانش حاجة واسمها devise، ما كانش حاجة واسمها دراهم في الوسط، ما كانش money في الوسط. كلش كان بمحبة خاطر، كلش كان بحب. الفيديو تاع اليوم درنا وعده بين les étudiants algériens هنا في كندا، هما اللي داروا هاد الوعده، mais كاع les étudiants كانوا قادرين يجوا. درنا l'appel عندها شحال. هاوليك واش وجدت انايا، وجدت شوية طمينه وشوية les verrines. هاد les verrines c'était demandé من عند un étudiant في la vidéo اللي فاتت، كتب لي لا ديري les verrines نجي، ان شاء الله يكون جا وصحولو. هذاك واش قدرت ندير، mais ان شاء الله la prochaine fois ندير ما اكثر. Merci, un grand merci les étudiants اللي داروا فينا la confiance وجاو وحضروا وقعدوا نحاو على خاطرهم، تبعوا الفيديو. كاين des surprises بزاف، كاين عفايس بزاف هايلين، ماشي غير هما اللي فرحوا، فرحنا كاع يتيك. شوفوا الخير اللي كان، هذا الخير كاع يتيك ما تشراش يا لو كان بدورو دورو ما حطيناهاش فيها، كاع جا ب les dons يعني تاع عائلات جزائرية، كلش كان جزائري، عائلات جزائرية، des boucheries، des boulangeries، des marchés، des traiteurs، عائلات جزائرية كما قلت لكم. امراة في دارها قاعدة سمعت كاين وعده للطلبة الجزائريين هنا في كندا، طيبت حاجة وجابتها. شوفوا هاد البركوكس مرا طيباتو في الدار، الخير والخمير كان هذاك النهار. شوفوا البركوكس حامي يرقص كيما يقولوا خوتنا الوهرنا. كان كلش كل خير. هذا بركوكس بالفول والجلبانة، يعني أي حاجة مرة تعرف تطيبها على بالها. يعني الطلبة الجزائريين يعني étudiant واش يحب ياكل، يحب un repas ولا un plat هكذا يكون سخون، هما ياكلوا يديروا les frites، يديروا les pâtes، هذاك واش يقدروا يديروا من العيا والقرايه الخدمة، هذاك واش يقدروا يطيبوا. mais يتشهاو طعام، الدواره حضرت، الرشته حضرت، الرفيس حضر، الروز، التليتلي. شوفوا الخير اللي كان، تيكر بابينو كانوا كاين في جوايه واحد اخرين يزقولهم العصبان. حنا العصبان c'est العصبان الكرش تاع الدواره. هذاك النهار كانت الدواره طاجين الزيتون، كان يعني طابله غير للخبز والفلفل، فلفل يعني الحميس. هاد الوعده c'est la troisième édition الوعده les étudiants algériens هنا في كندا. هذا c'est un groupe فيسبوك واسمه Entraide entre étudiants algériens في كندا. هاد le groupe يعني يساعد الناس الطلبة الجزائريين لا عندهم يعني حاجة سؤال يحبوا يطرحوه ولا حاجة حابين يقولوها، يعطيو يبوزيو la question في le groupe، كاين واحد اخرين يعاونوهم، وكاين يعني اللي ماشي الطلبة تما اللي يقدروا يعاونوا ويوصلوا الصوت ديالهم. بعد الشر واحد يكون مريض، واحد يكون مستحق، واحد جديد جا وما عنده والو باش يعاونوه، يا لو كان يعني بفراش ولا باي حاجة تكون عندك. وهاد les étudiants يعني نعرفوهم bouche à l'oreille، يعني ما فلان يعرف فلان، فلان يعرف فلان، وكي تروحي تلقاي صح هذيك الحاجة كاينه، يعني مستحق يعني يتعاون. في le groupe هذاك تاع Entraide entre étudiants algériens درنا un appel، حبينا نديرو وعده. درنا déjà زوج من قبل، mais avec la pandémie اللي كانت ما قدرناش يعني نديرو حاجة كبيرة. هاد الخطرة كي يعني نقدروا نتلاقاو ونقدروا نكونوا كاع كيف كيف، درنا un appel يعني les marchés للشعب، لاي واحد يقدر يعاون. والحمد لله خاوتنا الجزائريين كاع كانوا حاضرين. Le centre بدر عطانا la salle، يعطيه الصحة، ربي يفرحو وربي يزيد له ان شاء الله. Les marchés تانيت كانوا حاضرين، النساء الشعبيات يجوا en famille يجيبوا الحاجة هذيك، يجيبوا ديك القصعه تاع طعام، يجيبوا اي حاجة. هنا نخليكم مع مدام تيزيري، وحده من les organisatrices تاع هاد الحفلة. الخير، ça va؟ لاباس؟ العسلامة المغاربة، كي امال قلنا الوعدة ديال les étudiants، c'est la troisième édition الوعدة les étudiants qui est organisée par le groupe Entraide étudiants algériens. C'est une وعدة ou un dîner communautaire qui a été offert pour tous les étudiants étrangers ici à Montréal au Canada. Donc on invite tout le monde, tous les étudiants. On est encore là jusqu'à 18h. C'est grâce aux donateurs, c'est grâce à la générosité de tous les citoyens, toute la communauté algérienne surtout, que ce soit des familles, que ce soit des femmes, que ce soit des... On a certains magasins, certains traiteurs, certains restaurants qui ont aussi contribué avec leur générosité pour offrir un plat chaud, pour offrir des gâteaux, ريحة البلاد كما يقولوا، ها شوية رشتة، شوية بركوكس، شوية طعام. Ça fait vraiment plaisir de partager ça autour d'une table, dans une ambiance amicale, dans une ambiance de fraternité, dans une ambiance souriante, chaleureuse et familiale. Et c'est quelque chose qu'on veut partager avec nos étudiants étrangers. Je sais que c'est pas facile quand on vit ici de الغربة. C'est pas facile de se retrouver seul et d'être tout le temps dans la routine au quotidien. Donc on voulait leur casser la routine avec cette ambiance-là. Donc يعطيهم الصحة كامل اللي عاونوا، يعطيهم الصحة كامل اللي وقفوا، يعطيهم الصحة كامل qui ont contribué de loin ou de près pour l'événement هذه, pour l'initiative, pour les étudiants et uniquement pour les étudiants. Il y a même des Bravo. Étudiants en famille. Oui, bravo au groupe Entraide des étudiants algériens. Bravo ici bravo à tout le monde, à toutes mes amies. Alors, tout le monde, mes amis sur les réseaux sociaux, parce qu'on a partagé sur les réseaux sociaux des personnes, des femmes que je connais ou je connais pas, يعطيهم الصحة كامل pour leur générosité, pour leur support et d'être là avec nous. الحمد لله، ان شاء الله العام الجاي ان شاء الله ولا للصيف. نعاود ديال البارك، نعاود l'année prochaine. Merci beaucoup تيزيري، صحيح. كيما شفتوا الفرحة كانت في وجوه كاع يتيك les étudiants تاعنا، كانوا جزائريات، جاو les Marocains، جاو les Tunisiens، الله يبارك. انا هنايا كي نقول لكم وعده ما تشوفوهاش صدقه، non، ما كانتش صدقه. الحمد لله عليهم، قادرين ياكلوا، قادرين يشربوا. C'est juste حبينا نقعدوا معاهم، نقصروا معاهم، نقسموا معاهم هذاك الطبسي، نقسموا معاهم الملح، نحسوا لهم باللي ما راهمش وحدهم هنا. كنت تعرفوا واش معناتها un étudiant، وكاين des étudiants هنا في كندا en famille. كي نقول لكم étudiant ما ديروش في بالكم 20 سنه، ما كاش غير 20 سنه، كاين des familles يجوا en famille يقراو، يجي الراجل بمرتو بدراري كاع يقراو. Alors كيف رايحين يعني يقدروا يخدموا ويقراو و même temps يعيشوا؟ شويه صعيبه. Alors باش تلحق السبت الحد يتلاقى معاك شي واحد يعرفو يروح يخدم على بها. لهذا النهار هذا كي تلاقينا كاع و نملال دي الكل كيف كيف، الكل نقيم كيف كيف، هذا يضحك مع هذا، هذا يقول واش هذا واش تسحق. والحاجه المليحه اللي كانت، كانوا les anciens étudiants، des étudiants قدم قراو هنا وسفراو وجربوا، يعني كانوا التم عاونوا، كانوا يعني يخدموا comme des bénévoles، عاونوا en même temps، كانوا يعطيو لهم une bouffée هكذايا، يخرجوهم من واش راهم، يقولوا لهم كيفاش، des conseils، يعني كيفاش يخرجوا من الازمه اللي عندهم، حاجه يعني راهي محبستهم، يقولوا لهم كيفاش يحلوا مشكل عندهم، خصهم كتاب يسيو يدبروه لهم، ولا هما اللي عندهم هذاك الكتاب، حبوا يروحوا يجيبوا حاجه من كاش بلاصه يدوهم هما بالطوموبيل. هذاك النهار كانوا des étudiants ما قدروش يجوا، et ben اللي كانوا حاضرين لتما هما اللي داو لهم le sac هذاك اللي وجدنا لهم فيه الماكله، حاجه salée، sucrée، des jus، des fruits، والخير كان يلحق. و chaque sac ما يتشبهش لل sac اللي قدامه، كل واحد واش صح له، parce que chaque انسان يعني شعبي واش جاب. كاين اللي جاب جواز هذا جلبانه بالدجاج et tout، كاين اللي جاب طعام، كاين اللي بركوكس، كاين اللي دواره، كل واحد واش جاب هذاك النهار. الروزه والتما كل واحد واش صحت له في الشكاره ديالو، ماشي كاع كيف كيف. على بها اللي قلت لكم ماشي واحد برك اللي مدها، كل واحد واش جاب. هذه هي الحاجه المليحه وتاع تهدي الحاجه هذيك، هاكي ماشي انت مديتيها، جبتيها من عند واحد ومديتيها لواحد اخر. Ça fait plaisir، وان شاء الله تتعاود وما تحبسش هنايا. ان شاء الله ما نحبسوش هنايا، ان شاء الله نكملوا فيها. La salle كانت صغيره mais هكذاك والله غير توسعت، رفدتنا كاع يديك، حسيت لها شغل كبرت، قعدنا كاع فيها، parce que مع الاول قاعدين نقولوا غير les étudiants يقدروا يدخلوا، parce que la salle صغيره باش يقدروا يفطروا ويقدروا، mais والله غير كفاتنا كاع يتيك ودخلنا كاع وقعدنا كاع فيها والاعراضت. صدقوني غير عراضت. انا سييت نفيلمي لكم شوية من كلش باش تشوفوا. الفاكهة كانت التم، من بعد نزيد نفيلمي لكم تانيت يلحق التفاح، يلحق البنان، الخبز الله يبارك يلحق. Chaque sac كما قلت لكم نديروا له un plat sucré، un plat salé، ونزيدوا له خبز، des gâteaux تانيت كي يكونوا بيمو et tout تاع الجزائر نديروا لداخل des jus، les fruits، banane، تشينا، تفاح. على بالي قلت لكم كل واحد واش صح له. اللي جا مع الاول مدينا لي كان حاضر، ومن بعد كي زادوا لحقوا يعني des plats واحد اخرين ولا des dons واحد اخرين زدنا مدينا حاجة واحدة اخرى. البغرير حاضر الله يبارك. و les familles يجو، كاين des fois رجال يجو من الباب يدخل يقول لك وين نحط، يجيبوا هكاك جفنات يحطوهم هاكو، ما يحوسوش يفهموا est-ce que راكي رايحة صح تمديهم ولا واش راكي رايحة ديري بيهم. دايرين confiance، على بالهم باللي رايحين نمدوهم les étudiants. C'est pas la première fois اللي نديروها هاد الحاجه، والحمد لله ان شاء الله ما تكونش la dernière. وتانيت كانوا des anciennes étudiantes كملوا قرايتهم العام اللي فات، يعني جاو حضروا يعني في الوعده تاع les étudiants تاع العام اللي فات، كانوا des étudiants ودركا الحمد لله راهم خدامين. جاو وجابوا في يدهم يعني اللي كتبوا ربي، اللي كانوا ناويين هما يجيبوه. عباك واحد الفرحة كي تشوفيها، شغل هي العام اللي فات جات دات، هاد العام جابت، الحمد لله الحمد لله. واني نصوتي لكم هنا، نفيلمي لكم شوية من كلش. J'étais excitée، كنت حابة يا لو كان نحضركم معايا تشوفوا كاع الحاجة اللي كانت، اي حاجة كانت لتما واش تشوفوا الناس كيفاش هم يجيبوا ويمدوا. شتو كي يجوا واحد في العرس يعني يجيب حاجة في يده، هكذا كانت. بها اللي كنت نقول لكم toujours انايا مرحبا باللي جا ومرحبتين باللي جا وجاب، مرحبتين لكل واحد. شوفوا المحاجب هنا على بها راني نصور لكم هنا وبعد نصوت نروح نصور لكم لهيك، parce que كل دقيقة واش يلحق. هاو الحق محاجب، يخلصوا المحاجب نروح للهيكا نلقى يلحقت حاجة واحدة اخرى اللي نعمروا بها les sacs. و chaque étudiant جا كلا يزيد يدي معاه le sac تاعو للدار، واذا عنده un étudiant يعرفو ما قدرش يجي يزيد يدي له معاه un sac. Au début كيما قلت لكم ما جاوش بزاف مع الاول، كاع كانوا يعني كاين اللي حشموا، كاين اللي تقول لك زهري ونعرفوا على بالي نجي نلقى كلش خلاص. اللي كانوا يعني كيما مدام تيزيري ميلايد et tout داروا un live في le groupe هذاك تاع les étudiants، وراو يعني واش كان الخير الله يبارك، les fruits، les jus يعني اللي كانوا والماكله اللي كانت. ارواح وراو كاين الخير هذا كاع ليكم، ما حتى واحد ليكم نتوما. ارواحوا تديو، ما تقدروش تجو نديروا لكم la livraison. انا وحده قاعدة نقول لهم نقدر نروح وندي لهم يعني للدار، يعطوني l'adresse نروح ندي لهم. الفرحة اللي كانت بعدها بساعة الله يبارك جاو حضروا كلاو وداو، والفرحة اللي كانت في وجههم ما نوصفها لكمش، ما نقدرش نقول لكم هذيك الفرحة اللي كانت كي تشوفيهم برك يضحكوا انت خلاص تحسي روحك لحقتي المبتغى ديالك. وهادوما c'était un don تانيت من عند مدام نورا، c'est pour les mamans étudiantes ولا les étudiantes enceintes، يعني اللي يسحقوا un sac à couches اللي يقدروا يحطوا فيه يعني الدوزان تاع le bébé تاعهم كي يخرجوا. هذاك النهار مدينا les femmes enceintes اللي جاو، واذا كاين des mamans يعني des mamans au besoin يعني اللي يسحقوا des étudiantes ولا يعيطوا يكتبوا المدام تيزيري، ان شاء الله يكونوا مازال قعدوا وتعطي لهم. وهاد l'espace c'était espace expérience les anciens، يعني كيما نقولوا حنايا القدم، les étudiants القدام يقدروا يعاونوا les étudiants جدد واش يسحقوا. والفرحه اللي كانت دوك الدراري الصغار اللي كانوا قاعدين كيما قلت لكم جاو en famille، حتى les bénévoles اللي جاو عاونوا جاو en famille، ما كاش وين يخلوا ولادهم جابوهم معاهم. وهذيك هي الحاجة المليحه كي تشوفي جو en famille. خاوه اني دخلتكم داخل ال four، يعني ديتكم partout، ما تدخلوش بلاصة ما ديتكمش ليها. وريت لكم تشخنه بتشخنه واش كان هذاك النهار. هنا يعني كنا نحطوا الماكلة باش نسخنوها شوية ما تقعدش باردة، كانوا هادوما les plats تاع الالومنيوم هنا اللي كنا نحطوا الماكلة، يعني جابوها فيهم ونسخنوهم باش نقدروا يعني نسربيو لخاوتنا يعني حاجة سخونة. وهنا شوفوا كاين ناس ما قدروش يخدموا الحاجة وهما كانوا حابين يبا، شوفوا راحوا شراوها، كي تشوفوا l'étiquette راحوا شراوها من الحوانت وجابوها وحطوها. كانوا حابين يعاونوا، يكونوا خدامين ولا كانوا مرض ما يقدروش، راحوا شراو وجابوا هذيك الحاجة لتما. يعني الجزائرية تاعنا chapeau chapeau chapeau، يعطيكم الصحة. كي نتلاقاو في des moments هكذايا تقولي برك رايحين نعاونوا un étudiant ب un plat، ما راناش رايحين نرفهوه، رايحين نعطولو une bouffée باش يكمل ويقول عندي شكون راهو هنايا معايا، ما رانيش وحدي، خليت ماليه في البلاد mais كاين شكون اللي راهو هنايا معايا. كلا un gâteau traditionnel، داكو تعرفوا les étudiants les jeunes تاني واش يحبوا، يحبوا المحاجب، المبرجه، les gâteaux traditionnels، الكسره بانواعها، كانت المطلوع بانواعه، كلش كان التم. والناس كاع كانوا يخدموا، كل واحد واش كان يحط. شوفوا هاي تلحق الفاكهه، كانوا يلحقوا au fur et à mesure، كانت تلحق au même temps. حنا كنا نعمروا les sacs هنايا، انا كنت نصور شويه، نخدم شويه، ندير شوية من كلش، حبيت نعاون mais حبيت تاني تلحق لكم الصوت تاعنا هنا في كندا، واش نقدروا نديروا. ان شاء الله ما تحبسش غير هنا في كندا، يعني في مونريال، تزيد تروح لتورونتو، اوتاوا، تمشي الحاجة هذه، ماريكان، l'Europe، يتعاونوا بيناتنا. راكم تعرفوا les étudiants حنا بكري غير المرفه اللي يروح يقرا في الخارج، غير المرفه اللي كانوا يقدروا يروحوا يقراو في l'Europe ولا في الروس ولا في ماريكان ولا هنا. دركا même العائلة المتوسطة البسيطة تتمنى وليدها يروح يقرا في الخارج، تقول لك يروح يتصوفا، يروح يقرا في الخارج، حتى داك الطفل يتمنى يروح يقرا في الخارج. تلقى هادوك les parents ينحوها من لحمهم باش يعاونوا هذاك الولد ولا ديك الطفلة باش تروح تقرا في l'étranger وتخرج من الغرقه. alors كي يلحقوا لهنا لكندا مساكن يجوا بهذيك شوية دراهم اللي عندهم، قسمه يحطوها l'université ولا قسمه يشرو هذاك الفراش اللي يرقدوا فيه ولا يكريو، ومن بعد ما كانش كيفاش يكملوا. يسحقوا نتعاونوا بيناتنا. انت دا عندك حاجة علاش تروحي ترميها؟ نتعاونوا بيناتنا. هنا في كندا c'est des familles يجوا immigration وما يقدروش يرفدوا روحهم. ما أدراك un jeune صغير حايب يقرا، حايب يكمل يكبر، و عن يصراولو يعني عوائق، c'est normal، هاد الحاجة تصرى لأي واحد. أي حاجة يعني نديروها في هاد الدنيا ماشي سهلة، قراية، خدمة، أي حاجة ماشي سهلة في هاد الدنيا. alors نتعاونوا يا لو كان ب un plat، ما حاش كيما قلت لكم هاد le plat ولا هاد النهار ما حاش يرفهو، mais psychiquement moralement رايح يعطي له واحد la force. السلام عليكم. السلام، الحمد لله، يعطيكم الصحة. الله يسلمك. الله يسلمك، صحيح. شنو راكم ديروا اليوم؟ أنا متطوعين. الله يبارك. صافي اللي يجي واحد اللي ياكلوا تما، ياكلوا كاع في المطعم، ومن بعد يجيو pour le les gâteaux، le dessert. le café، le thé. الله يبارك. يبارك فيك، صحيح. ملي بديتو صباح؟ وعدينا صباح حتى العشية. الله يبارك. إن شاء الله. راني نشوف les familles، الله يبارك، صباح وما يجيبوا في الماكله. ما شاء الله، c'est des familles ماشي زعما des traiteurs، كاين des traiteurs الله يبارك، mais des familles شعبيه. ما شاء الله، الله يبارك. كاين الخير، جابوا الناس، وكاين les étudiants، ماشي غير les Algériens اللي جاونا كاع المغرب، les Tunisiens جاو، الحمد لله. سمعوا يعني بال سمعوا كاع بها، جاو، كلاو وداو، كاين الخير الحمد لله. في الميت كي كنا نوجدوا باش نعطيهم كي يكونوا رايحين، tellement كاين الخير لازم نعطوا لهم يدوا معاهم. خويا ميرسي. هنا أنا صيدت لكم خونا جزائري étudiant هنا في كندا، كنت حابة يخلي لي كلمة تسمعوها منه، يعني كيفاش le parcours تاعو هنايا في كندا. اللي يحبوا يهضروا سييت نحكمهم معايا. مساء الخير اخي. مساء الخير. ça va؟ ça va ça va، الحمد لله. الحمد لله. كليت مازال؟ اه الحمد لله، كليت وشبعت وقاعد نزيد ايه. deuxième mi-temps، بصحتك. Bien sûr. مادام كاين الخير بصحتك. الحمد لله. حبيت برك نعرف كيفاش سمعت يعني على هذه الوعده؟ والله غير la vérité شحال من étudiant حكى لي عليها، كاين بزاف. bouche à l'oreille يعني. oui، كيما كاين ال groupe تاعنا l'entraide des étudiants، هذاك vrai يعاون، هذاك منصة تعاون صح les étudiants. انا premièrement سمعت ثما، ومن بعد من وراها même si برا كذا يقولوا لي بلي le 19، le 19، attention تنسى. le 19، c'est ça. اه oui، الحمد لله. يعطيك الصحة خويا. صحتك. شكرا، الله اذا كاش ما تشهيت حاجة واحدة اخرى نزيدو نجيبوها. اه لا، الحمد لله، هذه beaucoup. صحات، ربي يخليك. ولا ما تديش البريم. Ça va امال؟ ما نكذبش عليكم، انا هنايا هاد النهار انا اللي نحيت على خاطري، نحيت على خاطري بالبزاف. نسيت هذيك الغربه، نسيت هذيك البلاد اللي كنت فيها، البرد اللي كان برا، الثلج اللي عنده 3 شهور وهو هنايا حاضر يعني ولا 4 شهور، نسيناه بالنهار تاع اليوم. القعدة اللي كانت، كلش كان دزيري. البنيون، شوفوا البغرير اللي كان، هذا اللي كان هنا بلا البغرير اللي كان الهيكل اللي كنا نديروه يعني في les sacs باش نمدوه يعني à emporter، يديوه معاهم. Le thé حاضر، القهوه، لاتاي. هنا ما كنتش حابة نصور كاع يتيك les étudiants، ما حبيتش نحصلها لهم، مساكن كانوا ياكلوا بالفرحه، ما حبيتش يعني نقلقهم. صراحة في الاول. السلامة في الأول. ديسيس تمورتو كاردي وين الخيراكي، تبارك الله، يعطيكم الصحة. On s'attendait à ça, mais on a eu encore plus qu'on s'attendait. تبارك الله. N'est-ce pas? Oh oui. Puis, Et puis c'est la deuxième fois qu'on le fait. Oui, c'est la deuxième fois. Mais je n'étais pas là la première fois, mais là, je. Mais je vois la différence. Là, c'était beaucoup plus organisé, il y avait plus de donneurs. L'année passée, c'était tombé avec la Covid, donc il n'y avait pas beaucoup de. C'était bouche à l'oreille. Cette fois-ci, les réseaux sociaux, ils ont. C'est tout le monde qui est prêt à donner et prêt à recevoir aussi, c'est important aussi. Et puis ça nous manque de donner des وعدة parce qu'on ne sait pas à qui l'a donné. C'est ça. On voit ici, on a beaucoup de personnes qui sont venues. الله يبارك. Et ça fait tellement de bien, c'est gratifiant. Ce soir, on va dormir satisfait. Exact. Surtout le partage. Le partage, ouais. Ça crée des liens. De voir du monde. Ouais, de voir du monde aussi. De voir du monde. De sortir de la routine. C'est ça. يعطيك الصحة. الله يبارك، ميرسي، يعطيكم الصحة، ربي يعاونكم. إذا تحقوا معاونا نجي الماكلة مصح. صحتكم، ربي يعاونكم. وكان معنا مسيو مصطفى، c'est un expert في les assurances pour les étudiants، نخليه يحكي لكم. C'est Mustafa Kishida, je suis courtier en assurance depuis 20 ans. Alors, je suis tout le temps avec les étudiants. Donc, on offre l'assurance maladie, hospitalisation, spécialement pour les étudiants ou les travailleurs, les touristes aussi. Donc, pour les étudiants, c'est très important d'avoir une assurance à l'arrivée parce que c'est obligatoire et c'est très important en cas d'accident ou de maladie. Donc, qu'est-ce qui est important aussi, c'est si vous avez des maladies préexistantes, chroniques, je ne sais pas, diabétiques ou autres maladies, il faut le déclarer parce qu'on a deux options d'assurance. On a une qui couvre les maladies préexistantes et on a une autre qui ne couvre pas. Très bien. Et les assurances auto, assurances. L'assurance automobile aussi. Parce qu'il y a des étudiants qui Exactement, ont des. Oui. C'est important aussi l'assurance habitation. L'assurance. Même pour les locataires. Oui. C'est ça. Parce que ça couvre les biens meubles, leur ordinateur, Si ça les arrive quelque vêtements. chose. Et qu'est-ce qui est important aussi, la responsabilité civile. Si jamais il cause un dégât, un incendie, un feu, dégâts d'eau. Donc, le propriétaire seulement, il a une assurance, mais sa compagnie va payer et par la suite, elle va chercher c'est que le fautif. Si c'est l'étudiant, s'il a une assurance, donc il est Il est sauvé. couvert. Voilà. S'il n'a pas d'assurance, il va recevoir une facture. Très bien. Voilà, grosso modo, c'est ça. Et ils peuvent m'appeler à n'importe quel moment. يعطيك الصحة. Je peux avoir le numéro de téléphone, la carte? Exact. Voilà. Ah, même les étudiants Exact. يقدروا يدوا des Exactement, stylos ouais. يقراو يكتبوا. Le rouge pour les Les filles, ah oui. Et voilà le numéro de téléphone. Les renseignements. Disponible tout le temps. Est-ce que يقدروا يديروا l'assurance من الجزائر؟ ولا لازم Oui, يكونوا هنا؟ non. شغل قبل ما يلحقوا يديروها معاك. Très bien. C'est possible. À distance, oui. En possibilité, soit Facebook, Messenger, WhatsApp. Très bien. Tous les يعطيك moyens sont الصحة bons. Monsieur Ça fait مصطفى. plaisir. Merci beaucoup، ربي يخليك. وهنا كانت une étudiante كان عندها un petit problème مع les assurances، كانت تسيي تحكي له باش هو يعاونها كيفاش دير باش تسلك المشكل ديالها. عندي trois refus تاع CAQ، trois refus تاع CAQ. ايه، جيت باش نقرا في l'université تاع مونريال maîtrise. بصح حابة نبدل DEP، mais toujours عندي trois refus. Mais تشوفي c'est quoi les motifs تاع Les motifs, c'est toujours les mêmes. قالوا لي la lettre de fréquentation تاع l'université, les relevés de notes تاع l'université و l'assurance maladie. Parce que جيت le 15 اوت حتى وين درتها le 28 اوت. قالوا لي في la période هذيك علاش ما درتش l'assurance؟ Ben, l'assurance, normalement, c'est avec l'université. بصح انا ما درتهاش مع l'université. في la lettre, on dit voilà, normalement, l'assurance est incluse et obligatoire avec les frais de scolarité de l'université. Ça, c'est un motif. فهميهم bien. Par la suite, c'est une assurance privée. Voilà, ça couvre la première année تاع le nouveau CAQ ديالك. Je sais pas شوفي quoi dire. Il faut revoir de temps en temps. كاين حوايج صغار هكذا في la lettre, peut-être mal expliqué. كاين اللي يجوا à l'exemple, انا ce que j'ai remarqué, كاين بزاف اللي عندهم CAQ, exemple, في ال mois تاع la session d'automne ويجيو en retard, يجيو في ديسمبر ويديروا le report, ce qui fait l'immigration ما على بالهمش بلي درتي ال report. تسمى غير انتيا ولا l'université اللي على بالهم. Donc il faut mentionner ça peut-être في la lettre باش يفهموا la situation ديالك. الخير عليكم خاوتنا الجزائرية، الله يبارك. هاني صيد شوية يجوا يهضروا لنا اليوم. الاسم الكريم؟ محمد. الله يبارك، منين جاي؟ جاية. جاية، الله يبارك. شحال عندك هنا في كندا؟ 5 سنين. Étudiant؟ آه، non, c'est واش راك تقرا دوكا؟ دوكا خلصت قراية. كملت؟ كملت. الله يبارك، واش قريت؟ قريت c'était informatique. OK، ومازالك toujours مع le groupe Entraide؟ Ben oui, toujours. يعاونك بزاف؟ يعاوني، on trouve des choses, on aide, c'est toujours. Même الكرا تاع الدار، des Ben oui, il y a questions. plein de choses, il y a plein de bonnes choses. On partage, on s'entraide. C'est ça l'objectif. تعاونوا. الله يبارك، وكيفاش سمعت يعني بالوعده تاع اليوم؟ والله غير شفتها في ال groupe هذا. في في ال groupe, oui, شفت une publication, donc جينا عاونا les étudiants, on a appelé des gens à venir. Bénévole يعني. Exactement, on a appelé des gens à venir, à partager, à aider. On est là pour ça, on est là pour ça, y a pas de problème. ربي يعاونكم. الله يسلمك. ربي يكمل الخير ان شاء الله. بس حاجة، on est toujours là. Jamais كنا قادرين ننجحوا بلا الحضور تاع الطلبة تاعنا هنا في كندا وبلا تانيت العائلات اللي كانوا الله يبارك يجيو يجيبوا يحطوا الحاجة هذيك فرحانين، ما يحوسوش est-ce que صح رايحة تمديها، وين راكي رايحة تمديها، شكون رايح يديها. هاكو داروا confiance في le groupe تاع Entraide plus le groupe يسيس نتمورت. يعطيكم الصحة على الخدمة اللي درتوها وش راكم ديروا toujours, parce que كانوا حاضرين كي درنا l'appel على الوعدة تاع les étudiants اللي كنا رايحين نديروها. كانوا le groupe تاع يسيس نتمورت قالوا لك رانا هنا نعاونوا، نجو نخدموا. النص تاع les bénévoles اللي كانوا des étudiants والنص الاخر c'était les filles تاع يسيس نتمورت، le groupe تاع القبايل يعني تاع يسيس نتمورت. يعطيكم الصحة، ربي يخليكم، ربي يقويكم ان شاء الله ويقدركم الفعل الخير والمعاونة، وكل حاجة تكون ان شاء الله للقدام سقمة ونزيدوا فيها ان شاء الله، وما تحبسش غير هنا، كاع يتيك نكونوا يد وحدة ونخدموا كاع كيف كيف. Les bénévoles ما حبسوش 2 jours، نهار قبل نقاو كاع يتيك هذيك البلاصة، نقاو كلش، وغد من داك تانيك زادوا عاونوا، حطوا، عمروا معنا les sacs، فرزوا، وكي خلاصت تانيت الحفلة نقينا كاع la salle. عاونت انا شوية ماشي حاجة من الخدمة كاع يتيك طاحت على les bénévoles étudiants و les bénévoles تاع le groupe يسيس نتمور تانيت. ان شاء الله الخطرة الجاية تعم. يمشوا هنا ومازال. شغال يكون عبو ورا. الله يبارك، مديني partage. العتب ولد نتشدى. حاي. صح، عقو وين ديري ايني انا نعقو ورا. هاني قلنا ديك كلش. Voilà. صحاي، كيعاون ربي. سمعت وانا ضمك كي بيا فرح نروح ناكل بيا المهم يكون الصحة ورا. Les étudiants, avant de sortir, avant de partir, vous avez des sacs à emporter, ok? Aucun étudiant ne sort sans prendre son sac. Voilà. كاين واحد le partage، واحد المعاونه هنا، صح الكلام تاع بكري اللي يقول المعاونه تغلب السبع. بكلمه، يعني un appel، حبينا نديرو وعده les étudiants، نتلاقاو بهم، نقعدوا معاهم. الأكثرية رجعوا وقالوا رانا هنا، رانا معاكم، ابداو ورانا هنايا نعاونوكم باللي نقدروا عليه. والحمد لله، كيما نقول، الخير والخمير تحط هذاك النهار، المعاونة، ال partage، واحد la fierté. قلت لكم الحمد لله اللي خلقني ربي جزائرية، الحمد لله. الخير، الفال، كان كلش هذاك النهار. ونشكر كل شعبية جات وحضرت وعاونت les marchés et les boucheries اللي كانوا عاونوا، كيما marché Mon Village، marché Destination Ovasion اللي جاي في Pointe-aux-Trembles، مدام ناديه يعطيك الصحه، boucherie Chaumont، boucherie زكيه، جورج راوسي. ربي يخليكم، ربي يقدركم ويزيدكم في مالكم ان شاء الله. وهنا كي شفنا، الحمد لله، les étudiants خاوتنا كاع كلاو الحمد لله، والخير قعد وكان الله يبارك. Alors رحت باش ناكل، يعني باش ناكلو كاع يتيك les bénévoles اللي خدمنا، المتطوعين اللي خدموا، باش ناكلو un plat نقسموه معاهم، نقسمو الملح معاهم من القعده، القصره. قعدنا كاع يتيك في رحبه كيف كيف الطوابل. انا ديت هاد تليتلي اللي كان من عند traiteur Mini Papi، هي تخدم les garderies، يعطيها الصحه، كان بنين، كليتو ما شاء الله. ربي يخليك وربي ان شاء الله يقدرك ويزيد لك من رزقك ان شاء الله. والحاجة اللي مليحة تاني في هاد الوعده، ما على بالناش شحال les étudiants رايحين يجوا. درنا يعني un sondage باش يقولوا لنا شحال، mais ماشي كاع لي كاين اللي يكون جاي، كاين ما جاش، كل واحد كيفاه. وشوفوا يعني هاد le biberon تاع الطفل الصغير اللي لقيتو، شحال فرحت، قاعدة نقول حتى يعني des familles جاو وحضروا هنايا وقعدوا معانا. كي وجدت الطبسي تاعي كنت رايحة باش ناكل، كانت الساعة 3 تاع العشية، لحقت la pâtisserie La Parisienne. مرحبتين باللي جاو، جابت لنا قلب اللوز يشهي، واحد البنه. وجدوا روحكم لا حبيتوا لرمضان، واحد البنه، والله ما publicité غير صح بنين. وكاع اللي كانوا تما قاعدين يحوسوا شكون اللي جاب هاد القلب اللوز اللي داقوه، يعني tellement كان الغاشي كنا نمدو نص نص برك. La Parisienne. La Parisienne. En face الجمعية. En face الجمعية، bravo. Et voilà، même بال Maps تلقاوها جاية en face الجمعية Jean Talon مع P9 هكداك. انا كي قعدت باش ناكل، نقسم الملح مع خواتاتي، قعدت وقاعدة نسمع يعني واحد الحسكه تاع الطبيل. وكي نقولوا la jeunesse نقولوا الفرحه، البهجة والزهو. حتى دي جي مراد يعطيك الصحة زهنا les étudiants. بعد ما قلنا نبداو القهوة، مازال الخير يدخل. هنا c'est le restaurant Bel-Air اللي جاي في la rue Bel-Air. يعطيك الصحة، ربي يقدرك ويزيد لك في مالك ان شاء الله. جا وجاب يعني الفرحة اللي كانت، les étudiants اللي كانوا تما قاعدين يقولوا حتى شبعنا وهكذاك، وجاو وزادوا كلاو deuxième mi-temps، زدنا عمرنا les boîtes واحد اخرين. كل واحد كيما قلت لكم واش صحت له. الحاجة اللي كانت في هاد الوعده، c'est que ما على بالناش شحال راهم رايحين يجيو، وما على بالناش شحال الناس اللي راهم، يعني شحال من خوتنا الجزائريين رايحين يجيو، رايحين يقسموا معنا هذا النهار. وهكذاك كانت réussite 100%. Bien sûr. صحيت. Est-ce que قهوة حليب؟ Café au lait. كافي. قهوة حليب تاع العشيه. Ah oui. شحال سخناني في؟ ثلاثة. ثلاثة. حتى ال sirop d'érable حاضر. كان امان. صحيح. سكوار. عزيز على الله يعاونكم. الله يسلمك. لحقت زلابيه تاع بوفاريك واحد البنه، ما على باليش شكون جابها. قولوا لنا شكون باش في رمضان ان شاء الله نروحوا نديروا عليه commande. انا العشية بلا قهوة ما تطلعش للمخ. قعدت شربت قهوة مع بنات بلادي وولاد بلادي، الفرحة اللي كانت فيا ما كنت قادرة نمدها لحتى واحد ولا نقسمها مع اي واحد. هذاك le moment تاع le partage اللي كان، شوفوا البوراك مازال يلحق، الدوزن مازال يلحقوا، الخبز الله يبارك لي الحق. ربي ان شاء الله يزيد ويكثر من مال اي واحد مديالو كان بنانه، كان ناوي وما قدرش، معليش ان شاء الله la prochaine fois نزيدو نديرو ما اكثر. هاني حنزيد نديكم للكوزينه، راكم معايا ندخلكم حتى الطنجره، انا نديكم partout تشوفوا كلش، الشفافية كلشي يكون ان شاء الله. هنا كي كانوا يوجدوا les étudiants المتطوعين، يعني les bénévoles اللي كانوا يخدموا ما حبسوش نهار كامل، كما قلت لكم نهار قبل سيقوا الدنيا وزادوا خدموا. كنا يعني نوجدوا لهم le sac اللي يدوه معاهم واللي يدوا لصحابهم. الزوله صالحه، الزوله امل. En préparé pour les bénévoles qui ont travaillé, ils ont travaillé fort, les bénévoles étudiants, ils nous ont aidés. C'est sûr, c'est eux qui ont organisé l'entraide des étudiants. Des étudiants, c'est eux, ils sont quand même nombreux. On prépare parce qu'ils n'ont pas pu manger, ils travaillent, ils aident, alors on leur prépare ce qui reste. إلى الخير إن شاء الله. الله يبارك. والله ما نزيدش عليكم، لحمي تشوك هذاك النهار. مداريا نتلاقاو هكذايا يعني في قعدات et tout، mais هكذا واحد يمدلك الحاجة ما يسقسيو شنو وعلاش كيفاش شحال تسحقوا، شحال كانوا الناس جايين ما كناش على بالنا، وهكذاك جاو كلاو وداو. بصحتكم، انا تنوكليت معاكم وفرحت بالبزاف بالقعده معاكم. انا كنت حابة يعني نشكر كاع les traiteurs اللي جاو، les restaurants اللي جاو حضروا. كانت خوخه بوغي traiteur دارت لنا الكاطو المقروط، كاكاو ديليس جابت لنا les cakes الله يبارك، Fleur de Lys رزقه merci beaucoup اختي ربي يخليك، ميني بابي les traiteurs تاع les garderies وجابت لنا اسمها هاني يعطيك الصحة، جبتي وجيتي وخدمتي قعدتي معانا الخفاف الله يبارك من عند حسني حلوة اونورا، ربي يقدركم ويرزقكم من واسع بابو. و les restaurants Maison الحلو، restaurant بيلير، les boulangeries La Parisienne، boulangerie عبد اللطيف شومون، Trésor sucré، cerise sur le gâteau تاع Repentigny، merci beaucoup. والشعبيات ثاني. ربي يعطيك الربح والصحة دي جي مراد، فرحتنا les étudiants، نحيت لهم على خاطرهم قاعدة كيما هادي يحسوا روحهم كانوا في البلاد في عرس، نحاو على خاطرهم اللي ما شطحش زها وسمع. وهنا bien sûr راكم تشوفوا الفريز نقي ونحيو كلش باش نسقمو la salle نرجعوها كيما عطاوها لنا هكذاك، نقوها ونفرزوها تانيت. نشكر كل واحد ولا وحده عاون رفد جا حضر، يا لو كان جا وحضر وقعد معانا، ربي ان شاء الله يقدرك وتقدر يعني دير اي حاجة حيبها في حياتك تنجح. و merci beaucoup les familles les étudiants هما الاولين تانيت اللي جاو وحضروا وداروا فينا confiance، يعني اللي امنوا بليك رايحين نقعدوا ونديروا لهم قعدة كاع كيف كيف. هنا تليفون تاعي déchargé، هذا واش حكمت لكم في la fin، هذا واش قعد jus والماء وزدنا قسمناه مع خاوتنا. لا عجبتكم la vidéo جمجمولي، ديروا لي un commentaire شباب وقولوا لي لا راكم حابين ان شاء الله في رمضان وفي العيد نديروا قعدة ونتلاقاو كاع كيف كيف، واللي قادر يعاون يقول لنا باي حاجة يقدر عليها. الحمد لله يا ربي اللي خلقني جزائرية وحطني بيناتكم يا خاوتي وخواتاتي الجزائريين.